مساء الفل يا جدعان. ليه مساء الفل؟ عشان الساعة 1:15 بالليل. ايه رأيك كده؟ بس. طيب احنا عملنا شكل جديد، كوباياتنا قعدة كورة. ارفع يا عم بقى، مش كورة بقى، قعدة كورة، تيشيرتات وستاندات وشغل عادي جدا. الصرف باين الحقيقة عشان ما اضحكش عليكم، احنا الخمسة دفعت 1500 جنيه، جبنا الاربع كوبايات وعملنا الاستندات، صح ولا لا؟ هو ده يعني 1500 جنيه طبعا، بادجت عالية بدايتنا. المفروض ب 1500 سبسكرايب. بس تتكلم بجد. طب يا جماعه، يعني عايز بقى، يعني الساحه الرياضيه بايظه خالص. 3 نقط مشكله اللي احنا فيها. الدوري بيتحسب بشكل كبير، وعندنا كارثه سوداء هي الغاء الهبوط. الحقيقه عايز ابدا موضوع الغاء الهبوط عشان دي بالنسبه لي كارثه سوداء. هبدا ابو حسام عشان المره اللي فاتت كان مسلم وعملنا قط، فهبدا ابو حسام. عايز في ربع ساعه في ربع ساعه بجد، لو محدش هيقطعك تقول لي ايه اللي حصل في موضوع الهبوط؟ انت ليه العك ده كله طالما انت عامل حسابك اللي انت هتلغي هبوط، مش هتكمل بطوله بالمنظر ده؟ الغي البطوله، الغي بقى اللي يبقى فيه واحد هيكسب البطوله. الغي، كل الناس كلها وفرت المدربين، وفرت اللعيبه، وفرت العقود دي كلها، وكنا بقى عندنا دوري شركات، يبقى كل واحد عارف تمامه. انت جبت الزمالك جاب 4 مدربين، مش عارف الجونه جابت 4 مدربين، مين جاب 5 مدربين، كنت وفرت كل الميزانيه دي وكنا عرفنا اساس الدوري من اوله. لكن انت جيت في الاخر خالص وقبل قبل جولتين وجاي تقول انا مش هكمل. طب لازمتها ايه؟ احنا نقوم نروح. استكمالا لكلام حسام، اديني فايده واحده للهبوط، ان احنا لغينا الهبوط. اديني فايده واحده. احنا بنجامل بعضينا بس. انت مش عاوز الاسماعيلي يهبط، مش عاوز تزعل حد، وده مش صح. ده هيخلي معاك منظر البطوله على طول بايظ. اللي انت السنه دي هتخلي مفيش هبوط، السنه الجايه هيطلع، المفروض بقى السنه الجايه يطلع 3، السنه الجايه بقى تنزل 4 يا اما تنزل 5. هنشوف بقى، نقعد مع بعض كده قبل الدوري ما يخلص، نشوف مين هيهبط المره دي، ونقعد قعده عرب كده ونتغدى مع بعضينا ونشوف هنعمل ايه. احنا بنقعد قعده العرب قبل نهايه الموسم كده ده لسه فاضل جولتين. طب لازمتها ايه؟ الناس كانت بتحزق مع بعضيها ويلا مش عارف ايه مش هنهبط. طب لازمتها ايه الحزق ده كله؟ طيب بس صح والله. سؤال يعني استكمالا لكلام حسام، ممكن تقول لي الماتشين الجايين هيبقوا ليهم يعني ايه الهدف الماتشين الجايين؟ مش بس قبل ما ارد عليك، عايز اولا اشكر حسام حسني على وعلى الستاند. بصراحه مجهود راجل نزل وعمل شوبينج محترم. طبعا مجهود يعني معاك. وعايز اقول لكم ان انا فرح اخويا امبارح. الف مبروك ليوسف وجوازة سعيدة ان شاء الله. فجبت لكم طبعا حلويات، بعد اذن بس الانتاج ممكن يجيب بقى حلويات عشان. طيب هنرجع للسؤال الثاني، او هنرجع للسؤال الثاني. هو ما جاوبش لسه على السؤال. الماتشين الجايين هل كده ليهم اي منظر؟ يعني خلينا نرجع خطوه ورا. هو الدوري بيتلعب ليه في العموم؟ الدوري بيتلعب عشان الناس تنافس على اللقب، المراكز اللي بعديه بيبقوا ناس متاهلين لبطولات سواء افريقيه او ايا كان، يعني البطوله بتلعب فين، وعشان البطولات الناس اللي في المراكز اللي تحت ما يهبطوش او يهبطوا، عشان خاطر كل ما تطلع فوق كل ما بتاخد جوائز اكتر، كل ما اسمك بيتعرف اكتر، كل ما بيبقى ليك سبونسرز، كل هو ده يعني ده نظام الدوري. فانت لو مره واحده قررت انت تلغي الهبوط، اللي هو مش هقول لك 50%، ده هو اكتر من 50% من الفكره بتاعت الدوري، يبقى احنا هنلعب ليه؟ ده اول سؤال. تاني سؤال، هو انت السنه دي الموضوع ده بعيد عن فكره الهبوط، بس ليه علاقه باللعب في الحاجه دي. انت اصلا بقالك فتره، وقلنا الكلام ده الحلقه اللي فاتت، عايزين نعمل موسم استثنائي عشان الموسم بتاع كورونا، وفضلنا ناجل الموسم الاستثنائي ده لحد ما عملناه السنه دي اخيرا بنظام مش كل الناس موافقه عليه، بس يلا وافقنا عشان نمشي الدنيا. بعد كل ده قرار ان انت تلغي الهبوط، ده في الاخر هيخليك ان انت، وده كلام لجنه المسابقات ولا الرابطه قالته النهارده، هيخليك تقعد 3-4 سنين لحد ما ترجع تاني لنظام الدوري العادي. ايوه، ما انت هتعوق السنه الجايه، هتعوق اللي بعدها عشان ترجع تظبط تاني لحد ما توصل لعدد ال 18 فرقه اللي في الدوري وتكمل كده. ده هياخد 3-4 سنين، يعني انت السنه الجايه تلعب 21 فرقه. طب احنا هنعمل ايه؟ ده تاني سؤال. انت كده زودت عدد الناس اللي هتلعب في الدوري الموسم الجاي، بتعطل اكتر، يعني انت بتحاول تحل، انت قاعد بتساوي اكتر. خلي بالك ثالث نقطه، ان ده هيجيب كوارث اكتر السنين الجايه، يعني السنين الجايه هتلاقي مشاكل تانية تطلع. تاخد بالك السنه دي عندك افريقيا، في الدوري الجديد هيبقى عندك افريقيه، ومش عارف بطولات الاهلي بيلعب الدوري هيبقى صعب قوي، هيبقى في توقفات كتير. هيبقى في 14 فرقه ولا هو في دوري 21 فرقه، 7 فرق بتنافس على المركز الاول و14 فرقه بتنافس. ايه ده؟ ايه المنظر ده؟
انا مش عارف ده، حاسس ان هو هيرجعنا نفس الكلام اللي قلناه المره اللي فاتت. هو احنا بنعمل ايه يعني؟ كل نرجع اللعب ده بنعمل ايه؟ انت قاعد بتلعب مليون مره في اللائحه وكل الحركات اللي تبوظ فكره الدوري، عشان بعد كده لما يجي حد يقول لك بص انت شكلك كده بتلعب لصالح انديه معينه. طب ما هيبقى عنده حق، ما هي باينه جدا. انا ما بحبش افتري على حد بالكلام، بس كل ده ما حصلش غير لما اسماعيلي غزل المحله افعالك لو في الاخر، وخصوصا الاسماعيلي عشان غزل المحله هبط كذا مره. بس كل ده حصل بسبب او ابتدى لما هنا الاسماعيلي خلاص 100% شكله بيض. لا معلش مش عايز اقطعك، يعني انت عايز تقول لي كل القصه دي دارت او فكره ان الهبوط دي اقترحت عشان الاسماعيلي 90% من انا الكلام ابتدى يتقال لما الاسماعيلي كان في المركز اللي تحت، وكل الكلام بيبتدي. فاكر المره اللي فاتت لما قلنا موضوع البالونه ابتدت تترمي اول ما الاسماعيلي ابتدى في المركز اللي تحت، وابتدت كل مره ناس تعيدها. ايوه ايه الفكره؟ يعني ايه الفكره او ايه مدى قوه الاسماعيلي واقعيا الناس تعمل له حساب للدرجه دي؟ يعني واقعيا الاسماعيلي لو وقع، الاسماعيلي عليه مديونيات 9 مليون دولار، يعني لو نزل مش صعب قوي يقوم الامه. الرقم ده 9 ده مليون صحيح. دولار، انا متاكد منه يا عم وراجع احنا ورايا. احنا رقم واحد في الفيفا. لا راجع ورا. الزمالك رقم واحد في الفيفا وعمرنا ما وصلنا لا للارقام دي. الاسماعيلي ما بيدفعش اصلا مديونيات، بيجي عليها اسمها ايه، بيجي عليها توكيد فوائد يعني. وما بيدفعوش لحد ما يخلصوش، ده عليهم 9 مليون دولار. فلو وقعوا خلاص طلعتهم هتبقى صعبه. احنا هم بغض النظر دلوقتي عن الرقم اللي ممكن يتاكد منه، بس ان شاء الله برضه يعني عايز اقول لك هو وجوده في الممتاز هو اللي هيخليه يسدد 9 مليون دولار. لا بس فكره الانديه الشعبيه خلاص كل الاعلام بيتكلم عنها بقاله 10 سنين عشان الاسماعيلي من ساعه ما ابتدى مستواه يسوق، وكل سنه يقولوا معلش احنا صبرنا على الاسماعيلي. معلش افتكر كده معايا كل سنه من السنين اللي فاتت في اخر 9 ماتشات في الدوري ايوه مره واحده الاسماعيلي بيجيبوا مدير فني جديد، يجيبوا حسني عبد الله يمسك الفرقه، يجيبوا مش عارف مين، يطوروا حاجه، الاهلي يساعده ويديله لعيبه. حصلت كذا مره. هي بتحصل معظم الانديه اعتقد حسام مع الاسماعيلي بالذات عشان خاطر الاسماعيلي ما ينفعش يقع. السنه دي ما فيش اكتر من كده. سنه من السنين حصلت عشان انت لما بقاش فاضل غير الاسماعيلي والمصري والاتحاد واهلي والزمالك والمحله، بس المحله بيطلع وينزل. لو شلت الاسماعيلي خلاص بقى فاضل 4 انديه جماهيريه بس. هو 4 من 18 ولا 4 من 20 ماشي، بس هو هو كده قضيت على فكره الوجود الانديه الشعبيه يعني، وناس كتير بتحبه، وكان يعني حاجه كبيره جدا في الكوره المصريه، فهم مش عايزين ان احنا نكسر حاجه زي دي. بس هو المنتج بس برضه هو مش الحل ان انت تلغي. بص انا مش مقتنع بفكره ان هم عايزين يعملوا كل ده عشان الاسماعيلي. طب ايه؟ هو طبعا الاسماعيلي السبب عشان ما فهمش، بس هو القصه هو لما يطلع النهارده في اجتماع الرابطه بممثلين الانديه ما عدا طبعا الزمالك وبيراميدز واعتقد الحرس الثلاثه ما حضروش، باقي الانديه حضرت. لما يبقى في 5 انديه من الناس المجتمع النهارده تعترض على فكره الغاء الهبوط، وبعد اكله ولا بعد غدوه زي ما هم طلعوا يعني يقول لك لا خلاص احنا موافقين وعايزين انت تلغوا الهبوط الغوه، ده معناه ايه؟ 5 من كام؟ اعتقد احنا كام نادي سعيد والله ما اعتقد شكل الجدول. هو في 3 امتنعوا، 18 فريق، احنا 18 في 3 امتنعوا يبقى 5 من 15. طيب يعني ال5 دول برضه كده هم مش الاغلبيه. احنا 18 في سعيد حسن، احنا الدوري 18. هو انا عندي بس سؤال، هو الاهلي فين من كل الكلام ده؟ ما تعرفش الاهلي النهارده وافق على ولا لا صح؟ لا وافق يا حسام، وافق الاهلي وافق. الاهلي وافق على الهبوط؟ وافق وافق على الهبوط. ايوه والله وافق. اللي امتنع اعتقد هم كان في انا ممكن اقول رايي بس معلش، ليه الاهلي موافق على الفكره دي؟ ده رايي يعني مقترح، الله اعلم صح ولا عادي. طب اقوله انت اعترضت قبل ما يتكلم. دلوقتي لو بالمسرحيه اللي احنا فيها دي، وبحوار ال3 نقط، وبحوار مش عارف القرار راح اللي هو ظرف طارئ، انت دلوقتي هتحط الدوري بظرف طارئ، اللي انت قفلت الدوري مش هتلغي الهبوط، وما خصمتش الاهلي ال3 نقط عشان ظرف طارئ، خلاص هتروح للمحكمه الرياضيه هتقول لك ده كله ظرف طارئ، روحوا العبوا مع بعض بقى في الدوري، مش هيحصل. انت عايز تقول يعني ان هم خدوا قرار زي ده او بيدعموا قرار زي ده عشان يربطوا القصه وارد دي يحصل. بص يعني اصلا الاتجاه دي مسرحيه كلها، الاتجاه فكره الهبوط اصلا عشان يأيدوا موقف لا ده شق احنا كلنا يعني. بص طالما انت خلاص قعدنا واتغدينا واتفقنا، يبقى انت الله اعلم ايه اللي صح وايه اللي غلط. طب ماشي، انا هسألك سؤال، هو ده رأي بيتقال بس ده مش رأي؟ مش رأي، هو رأي بيتقال، بس هو رأي بيتقال ماشي. لا الرأي ده الله اعلم. بص في ناس بتحاول بسبب ان احنا سيبنا الدنيا كلها ضبابيه جدا وفيك جدا ان اي حد يخمن اي حاجه، عشان ما بنحبش الناس بقت كل واحد بيفسر على مزاجه. التفسير ده هو وارد طبعا، يعني هو وارد، بس ده تفسير بعيد جدا، محتاج حد بتاع عمليات جراحيه كبير قوي. لا انا معاك، انا على فكره انت اللي بتحط نفسك في المسرحيات دي كلها. انا معارض مع رقابات بغض النظر عن قصه ان الاهلي حوار ال3 نقط فيتقال في الكاس، كده هي جهه تحكيم او فصل نزاع بين الانديه والكلام ده، فقصه ان حد عايز يشتكي ال3 نقط بتاعه الاهلي وقرار الرابطه فدي قصه ثانيه ما اعتقدش مالهاش علاقه تماما بقرار الهبوط. يعني انا مش معاك في الحته دي بصراحه حسام. رايي الله اعلم هيحصل ولا لا، ده اتقال. هو انا ماشي ما اعترضتش على رايك طبعا، بس بقول لك هي بعيده. الاقرب
بوجهه نظري بقى، يا الاسماعيلي ولا حوار ماشي. ايه بقى وجهة نظرك؟ اللي انا شايفه باللي طلع النهارده ده، ان هي كده ان الانديه دي اتساومت، ان رئيس رابطه الانديه اللي هو موجود دلوقتي احمد دياب اللي ما اعرفش ان جالنا منين ده، نط بباراشوت فجاه ده على الرياضه المصريه، اتساومت ان هو يكمل كرئيس او في منصبه يعني للموسم الجديد، مقابل الانديه تقعد في الدوري او يطرح فكره الغاء الهبوط. والدليل على كده بقول لك ان الكلام اللي طالع من القعده ان احنا كان في مجموعه انديه 5 زي ما بقول لك كانوا رافضين تماما ان القصه او قصه الغاء الهبوط دي تتم، مجرد ما اتضغط عليهم وفي زي ما حسام بيقول كده غدوه وبتاع والدنيا تمام، الناس رجعت عن قراراتها ووافقوا، فبالتالي بقت اجتماع رابطه الانديه كلهم خلاص احنا موافقين على فكره الهبوط، وبيقولوا ان بكره لجنه مسابقات ولا رابطه الانديه هتمرر القرارات دي لاتحاد الكوره عشان اتحاد الكوره يطبقها. فانت في فيلم داير انت ما حدش فاهم حاجه. هو بس كان في سيناريوهين، النهارده كان 18 صح؟ كان في الرابطه، بكره اتحاد الكوره عامل اجتماع 19. ايوه بس هما الاثنين بينافسوا بعض في المواعيد، ده لغط ابن لا لذيذ. بس اعتقد قرارات لجنه الانديه ايوه اتحاد الكوره ملزم بيها صح؟ لجنه المسابقات هي اللي بتنظم الدوري المفروض لا لجنه المسابقات دي جزء من لجنه الانديه اللي هي في او رابطه الانديه اللي هي رابطه اللي هو رئيس طه عزت صح؟ رئيس لجنه المسابقات هو طه عزت، دي جزء من الرابطه وهي بتنظم مسابقه الدوري. قراراتها ملزمه لاتحاد الكوره؟ المفروض بس هو في نفس الوقت هو زي ما انت بتقول هو في لجنه مسابقات سوري في لائحه في اتحاد الكوره وفي لائحه في الرابطه. انت قصدك ان في تناقض اصلا؟ ايوه الاثنين بيخبطوا في بعض. يعني فعلا بس هو مفيش اي لائحه من الاثنين. اجتماع في الرابطه كان النهارده عشان خاطر بكره اتحاد الكوره، وفي اجتماع النهارده بكره بعد بكره في اتحاد الكوره. احنا هنعمل ايه؟ ويوم 20 هو نقعد معلش طب رابطه الانديه كانت مجتمع النهارده اللي احنا فاهمين القصه عشان هبوط الاتحاد الكوره يجتمع عشان ليه؟ هبوط. ايه ده في ايه؟ طب انا عندي مشكله ثانيه بقى بصراحه. اتفضل بقى. انا اصلا متضايق ان احنا قاعدين بنتكلم في التفاصيل. يعني انا اصلا مش موافق على فكره انك انت يبقى عندك حاجه اسمها الغاء هبوط. يعني انت عمال تتكلم تقول لي اصل الاهلي كده مش عارف ايه، اصل الاسماعيلي. يعني ايه اصلا الكلام ده؟ يعني ايه اصلا يتحط على الترابيزه اوبشن ان يا جماعه يلا نلغي الهبوط؟ هل في اي دوري في العالم الكونسبت ده اصلا اتطرح؟ انا ما اعرفش، ما سمعتش في حياتي عن حاجه زي كده غير في حاله حرب. حاجه اللي هو حاجه ان الموسم اتدمر برضه حاله حرب. هيلغي الدوري، مش هيكمل الدوري، لكن ما يروحش عامل ان انا ما الغيش. انت طيرت الكونسبت بتاع الدوري اللي هو الهبوط واللي يكسب كده طار. طب خلاص الكلام صح. اقوى الفرق في اقوى دوريات العالم، انت عندك يوفنتوس قبل كده هبط بسبب مشكله ما. ليستر سيتي بعد ما خد الدوري الانجليزي تاني موسم هبط بعديها ب 3-4 سنين. هو انا مش قادر اتخيل. اهلي جده بالظبط مش لسه قادر. واخد ابطال اسيا هو هبط السنه اللي فاتت كان بيلعب. انا مش قادر اتخيل ان عشان نادي ولا عشان. وبعدين في نقطه ثانيه عايز اتكلم فيها. لما جينا السنه اللي فاتت عملوا فوت هنخلي شكل الدوري عامل ازاي. كان في الاوبشن بتاع انك انت تعمل مجموعتين من الاول. وكله قال لك الفكره دي وحشه جدا. قال لك يعني ايه مثلا يبقى الاهلي هنا والزمالك هنا ومثلا يبقى بيراميدز، فتبقى مثلا مجموعه ثقيله ومجموعه اخف شويه وسخيفه، لا اهلي هيلاعب زمالك ولا مش عارف مين هيلاعب مين، فبعدنا اصلا عن فكره المجموعتين. انت السنه دي بتروح لفكره المجموعتين تاني. ده اجباري. انت خلاك السنه دي مش هيعمل زي السنه يعني السنه الجايه هتبقى مختلفه. لا خلي بالك انا اصلا عامل الدوري الاستثنائي عشان اقلل ماتشات. فما ينفعش ابقى 21 صح وتقول لي كل فرقه تلعب 20 ماتش. لا هو اكيد مش هيبقى بنفس نظام الدوري. 11 و10 اكيد هيبقى في حاجه يعني. هو في الاخر ممكن يبقى مش لازم يبقى مجموعتين، ممكن يبقى بنفس السنه دي برضه ان هم لا هو نفس من غير مقاطعه هو نفس سيناريو السنه دي اعتقد. لا انا بقول لا قالوا كله يقسموهم 7 و14 هم قالوا كده بغض النظر. لا 7 و14 المرحله الثانيه مش حل. احنا كنا بنحل كارثه بقى لنا فيها 4 سنين، عملنا كارثه اسوء منها وهنقعد فيها 4 سنين تانيين، وانا بقول لك هيحصل في ال4 سنين دول كوارث. وعايز اقول لك ان يعني كان السيزون خلص خلاص بحلو ووحش وفكره ان مش عارف مين بينافس على الهبوط ومين بينافس خلاص استعملنا قصه وخلاص هتخلص. انا متفق معاك فخلاص يعني انت بوظها تاني ليه؟ بس ممكن اقول نقطه ثانيه. اتفضل. هو اللي حصل السنه دي يستدعي باي شكل من الاشكال ان احنا نقترح فكره الغاء الهبوط؟ لا هو ايه اللي حصل؟ ايه اللي حصل؟ عمالين تقولوا ايه اللي حصل؟ زرع الفكره دي اصلا ثانيه بس. بجد والله انا قصدي اقول ايه بقى بالجمله دي؟ يعني انت يعني انا وانتم اهو السنه الجايه واللي بعدها واللي بعدها كل سنه هيطلع نادي واثنين وثلاثه يقولوا احنا عايزين نلغي الهبوط. ما خلاص ما انت فتحت السكه انت بقى. عملتها في موسم 24 25. وعايز اقول لك على حاجه، هو انت عملتها عشان اسباب اقل من كده، هيقول له ايه الاسباب اصلا؟ محدش عارف يرد عليه. وعايز اقول لك اللي ورايح موضوع الهبوط ده هيبقى البيان في كل فريق. حصل زمان. حصل امتى؟ حصل زمان قبل كده. انهم يلغوا لغايه الهبوط. الهبوط. ايوه بس كان ايه سببه؟ زمان امتى؟ عشان برضو كان لا حصل في سنه من السنين، بس عشان مش هفتكرها دلوقتي. ده قريب ولا من فتره كبيره كان مصري او الاتحاد برضو كان هيهبط فعملنا قصه. سنه من السنين. الاتحاد ده من كام سنه كده قريب. احنا عشان بس اعتقدش ان هو اتطبق. معلش يا مساء اللي يهبط يعني ايه اللي هيحصل في الكره المصريه
لما الاسماعيلي ومودرن سبورت يهبطوا. هل هو ده منتج قوي جدا اللي انا خاف عليه يعني هيبوظ من انت دلوقتي الإسماعيلي؟ لو اسماعيلي ومودرن سبورت هبطوا ولعب مكانهم السنه الجايه هيلعب دجله ومقاولين مش فاكر مين كمان، او دجله ومقاولين دول بس. اقوى بكتير. طيب ايه اللي حصل؟ ما ينزل الاسماعيلي. ما اعرفش ايه الفرق. الاسماعيلي في كام فرقه في المنتخب، في كام لعيب ولا واحد. بيلعب في الاسماعيلي في منتخب مصر ولا واحد. اساسي سوري كبير او ناشئين او شباب، هتلاقي صفر. ما تنزل يا عم. طب ما المحله بينزل واسوان بينزل المقاولين نزل والمنصوره نزل. هيرجعنا لكلام اول الحلقه. انا بقول لك عشان كده بقول لك قصه ان انتوا حاطين الاسماعيلي في المدفع ده مش صح. عايز اقول لك على حاجه، ممكن لو انت هتحسبها بقى الانديه ليها نفوذ او حد صاحب كلمه اول الدرجه ان هو ياثر، هيبقى مودرن سبورت مثلا مش هتهبط وده مثلا فلاني معاك حق جدا جدا، مش الاسماعيلي خالص. فكره. معاك حق جدا، بس انا ليه قلت موضوع الاسماعيلي؟ عشان هم بقالهم سنين لا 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 مش معاك خالص. فكره الانديه الشعبيه. عايز اقول لك حاجه، مش عشان مش كلامك صح ولا غلط، عشان الاسماعيلي اضعف من كده كتير. لان هو ببساطه لو هو قادر يوصل كده، لو هو قادر يوصل للكلام ده. معلش كده كان قاعد الدوري، كان سد مديونات زي ما حسام بيقول، كان على الاقل يا سيدي بيلعب في ملعبه كل الماتشات، كان مش عايز اتطرق ليه يعني، كان جاب الاهلي وكان جاب الزمالك هو مش قادر يعمل كده. هيتحكم ان هو ما ينزلش. السنه الجايه هيصارع على الهبوط. هم هيفضلوا في نفس الدقيقه. السنه الجايه هتلاقيه بيصارع على الهبوط برضه. ما السنه الجايه في 7 هو يفضلوا السنه الجايه في 7 يلعبوا على الدوري، وباقي الانديه من 8 ل 21 هينافسوا على الهبوط فاكيد واحد منهم. يعني عامة هو ختاما للموضوع ده عشان ما نطولش فيه كتير، الا لو حد عايز يقول حاجة تانية يعني، بس تاني وتالت ورابع انتوا سبتونا كلنا نعك وكل واحد يقترح سيناريوهات ممكن تبقى خيالية عشان خاطر بنقول كلام ما حدش ممكن يتوقعه. يلا نلغي الهبوط، يلا نلغي يعني والله العظيم الواحد بيسمع كلام كأنك ايه ده؟ يلا نلغي ان حد ياخد الدوري. هاخدك اقطعك بس معلش، هاخدك في شق تاني في نفس العك. انت عملت امبارح طلع علينا ولا اول امبارح كابتن طه عزت رئيس لجنه المسابقات جمله العك بقى. هنخش على الثلاث نقط. بجمله العك بقى كده قفلنا موضوع الهبوط عشان نعتقد ما هي بص هناخد منه على فكره قبل ما في حاجه مع الثلاث نقط قدام. بالظبط بالظبط. انت بجمله العك انت دلوقتي عملت ايه بجمله اللي انت بتقول دوري استثنائي وهتلغي هبوط؟ انت غيرت في فكره اللائحه اصلا، او في فكره المنسحب في اي دوري بيتخصم منه 3 و3. بس مش عايز اقطعك، انا عايز اسالك، بس نتكلم في هو في لائحه كانت بتقول ان اللي انسحب بيتخصم منه 3 بس، هو ما بيتخصمش منه 3 اخر الموسم وفقا للكلام اللي طالع. يعني حد شاف الحلقه؟ وانا انا بسالك على فكره، مش قصدي اقطع. اتفرجت عليها. هو طلع امبارح في برنامج بيقول له مع ابراهيم فايق، مع ابراهيم فايق مش كان منافس، مش مشهورين قوي يعني عشان ما نقولش اسامي منتجات بس. ما علينا طلع امبارح بيقول له انا عاوزك توضح لي ايه اللي حصل. قال له انا اول قرار طلع من خلال لجنه المسابقات اللي هو الطبيعي 3 نقط وثلاث نقط في اخر الدوري، ده الطبيعي جدا. قال له ايه اللي حصل؟ قال له احنا قرار كاداره المسابقات طلعنا القرار، بعد كده القرار راح لاداره الرابطه، اداره الرابطه راحت عاملاها حاله استثنائيه اللي هو في البند كده بتقال لا يجوز الطعن فيه، فهو قفلها لك ايه؟ ضبه ومفتاح اللي انت مش هتعرف تطعن عليه. فجت اللجنه اللي كانت هتاخد القرار ما طلعتش قرار، هي طلعت توصيات اللي هي مش هتعرف تعمل طعن فيها، هي بس بصت في الشكاوي وبيقول لك روح للمحكمه الرياضيه. فانت ده من جمله العك، انت ما عرفتش تاخد قرار في حاله منسحبه في اي دوري في العالم، ده معروف 3 و3. انت مش محتاج تروح لدوري في العالم، هو الكلام ده طبع الزمالك السنه اللي فاتت. يا عم مالكش دعوه بالزمالك خالص. لا مش قصدي اجيب انديه. انا عايز اسالكم انتوا الاثنين سؤال بعد احنا لازم نتكلم في موضوع 3 نقط. خلينا نمشيها خطوه خطوه. كان في ماتش اهلي وزمالك، الاهلي قبلها بيوم ولا بيوم ونص قال انا مش هلعب خلاص، وفي الاخر الماتش الحكم راح والزمالك راح والحكم صفر ثانيه واحده وفي الاخر الماتش ما اتلعبش. تمام. انا قبل ما نخش في اي حاجه انا عايز اسمع رايك وعايز اسمع رايك في موضوع ال3 نقط واعتبارا للقرار اللي طلع امبارح، عشان ده اللي يرد على يعني كل واحد يقول وجهه نظره، عشان ده اللي يرد القرار ده صحته ايه من عدد صحته ايه. قبل ما تقوله بس معلش احقاقا للحق، الاهلي عنده حق في حاجه اللي هو اللائحه بتقول الحكم بتطلبه قبلها ب 15 يوم احقاقا للحق، فالجدول نزل مع ده. هو الاهلي ما طلبش غير قبلها بيوم الساعه 11 بالليل. لا الاهلي طلب بعد عشان ما تتطرقش فيها. ده ايه؟ ما تتطرقش فيها كتير. هو الوقت كان مزنوق. الاهلي طلب بعد ما كان 4 ايام اتعملت. مش هنختلف برضه الماتش اصلا كان بعدها ب4 5 دقايق.